السلام عليكم. معكم المهدي أظريف من جديد. من بعد ما شفنا في الفيديو الأول عرض مكونات أجهزة أنظمة الحريق سيتك، اليوم إن شاء الله نحاولوا نشوفوا الكابلاج ديال المكونات ديال النظام. دونك كيف ما تشوفوا معنا هنايا عندنا اون سونترال اللي تناليمونطيها بيان سور بار لو سيكتور اللي هو 220 باش نشعلوا لا سونترال. وفي اجهزه النظام الحريق بطبيعه الحال خصنا نديرو دو باتري 12 فولت اون سيري. في حاله انقطاع التيار الكهربائي تتبقى خدامه لا سونترال بلي باتري دو سكور ديالنا. كيف ما تشوفوا معنا هنا في لا سونترال عندنا دو زون في لا سونترال، كل زون فيها البلوس والموان ديالها. دونك البلوس هو الاحمر والموان هو الابيض. دونك في لا زون الاولى درنا ان ديتيكتور اوبتيك دو فومي اللي هو هذا كيف ما تشوفوا معنا. لا بارتي كابلاج ديالو سهله، عندنا هنا الاحمر اللي هو في ال L1 ان وعندنا الابيض في ال L2. وبطبيعه الحال عندنا ان سول ديتيكتور في لا زون تنسدو الفان دو لين ديالو بون كاباسيتي اونتر ال L2 et L out. في لا زون الثانيه اللي هي لا زون 2 توجور عندنا البلوس والموان تنبرونشيوهم في الديكلونشور مانيوال ديالنا. في الديكلونشور مانيوال ديالنا كون كابلاج شنو عندنا البلوس اللي هو الاحمر تنديروه في تي 1 والموان اللي هو الابيض تنديروه في تي 3. وعندنا ديتيكتور واحد في لا زون 2 خصنا نسدو لا زون ديالنا بون كاباسيتي دو فان دو لين اللي تتكون مع لا سونترال. دونك هنا برونشينا لي دو زون ديالنا. في لا سونترال عندنا دي سورتي سيرين. دونك لي سورتي سيرين اللي متيخدموش بهم تنشدوهم اون ريزيستونس دو فان دو لين اللي تتكون مع لا سونترال. باغ اكزومبل هنا غناخدو لا سورتي 1. دونك لا سورتي الاولى فيها البلوس والموان اللي هما هادو برونشينا فيها السيرين ديالنا. دونك بارتي كابلاج ديالها حتى هي سهله، فيها حتى هي بلوس والموان. وتنديرو اون ريزيستونس دو فان دو لين اونتر البلوس والموان باش نسدو لا زون ديال لي سيرين ديالنا. لا سونترال تتكون من دي سورتي رولي اي دي زونطري سورفيي. دونك بهذا الفيديو هذا تمكن لينا نديرو واحد الشرح مبسط على الكابلاج ديال اجهزه نظام الحريق بطريقه مبسطه. تنشكركم على حسن الاتباع. بالنسبه لا ميزون مارش العمليه بسيطه جدا، متطلب حتى مجهود فكري من طرفكم. علاش؟ حيت لا سونترال تتجي كونفيغوري من اللوزين. دونك في ليطا نورمال ديالها تتكون لا سونترال تو لي ليد طافين الا الباور سابلاي هي الوحيده اللي تكون شاعله بالخضر. دونك باش نديرو ان تيست بديكلونشور مانيوال. باغ اكزومبل عندنا هنا الديكلونشور مانيوال. دونك تنوركو على الديكلونشور مانيوال تخرج لنا هذيك لا ليد هنا بالصفر. دونك هنا ندورو الساروت تفعل هذه. دونك كيف ما شفتوا خصنا ندورو الساروت باش تعلنا المود اكسيدي باش يمكننا نسكتو لا سيرين كيف ما درنا دابا نتوما غتشوفوا. دونك ملي تنسكتو السيرين خصنا نجيو للديكلونشور مانيوال ونوليو نريارميوه باش يرجع لومبلاسمون انيسيال ديالو كيف ما تشوفوا هنايا في الفيديو. من بعد ما رجعنا الديكلونشور مانيوال لا زون 2 elle est toujours en feu. دونك بيسكو حنا اون مود اكسيدي يمكننا نيفاسيو الديفو. تيفاسي الديفو. دونك ها هو الديفو اللي تيفاسي، لالارم اللي تانولي وشنو نرجعو الساروت لا بوزيسيون انيسيال ديالو. بهذا لو تيست هذا تمكن لينا نديرو لا ميز اون مارش دون سونترال سيتيك كونفونسيونيل بطريقه بسيطه وسهله جدا.